يا مجرم، ايه الاجرام ده يا واد؟ فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين الله اكبر. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. يا شيخ عبيد، عايزين نحول بقى. تعرف قال تخرج اقول ولا انت تقول ايه؟ يعني عارف المعلومات ولا مش عارف؟ ايوه. تعرف تخش حجاز من عندي قال تخرج دي كده؟ قال فاخرج منها فإنك رجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم ماشي، اطلع بقى بالجواب. وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. الله. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. تهدي الحساب يا أخوان. قال فإنك من المنظرين. صدق الله العظيم. شيخ عبيد، أنا عايز أسمعك مرتب. الكل أثنى عليك مش إحنا بس أنا عايز أسمعك مرتب برضه، حتى لو حاجة باختصار الصوت. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. هسأل عليك طلب أخير. تعرف تقول الكلام؟ غريبة دي شوية، بس أنا مستمتع جدا مش عايزك تقول. ها؟
تسمع مين من المبتهلين؟ وسيادة المبتهلين تعرف؟ لو مش عارف خلاص مش قول بلاش. انا مستقبلين دي هو عارف انا يعني تركت حرية لا كنت عملت اللازم ملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واحفظ مصرنا يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله ما لي على البعد صبر يبعث الأملا يبعث الآملا تاني وهاتها كده ما لي على البعد صبر يبعث الأملا أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه خليكم معاه بعد ما يخلص. عبيد أحمد إبراهيم. علي صوتك شوية. عبيد أحمد إبراهيم. عندك كام سنة يا عبيد؟ عندي 7 سنين. عندك 7 سنين، يعني بدأت حفظ القرآن وأنت عندك كام سنة؟ سنتين. سنتين، ما شاء الله. أنت يعني حافظ قد إيه من القرآن الكريم يا عبيد؟ ربع القرآن. إيه؟ ربع ياسين. ربع ياسين، ما شاء الله. النهارده طبعا النهارده أنت كنت موجود في دورة التلاوة، يعني شعورك إيه النهارده وكنت بتقرأ قدام الشيوخ وكده وكل النهارده كان بيسقف لك، النهارده كان إيه الشعور؟ كنت مبسوط. كنت مبسوط النهارده لما لقيت الناس كلها بتسقف لك، يعني حسيت بإيه كده؟ أنا مبسوط. حسيت انك مبسوط يا عبيد، ما شاء الله عليك بجد. طب ممكن تسمعنا حاجه يا عبيده النهارده؟ أقول إيه؟ اقرا سورة التين الضحى اي سورة كده. قول اي سوره من تحت. اقرا السور الاسرائيلية. قول والضحى. فتح. قول الضحى. ايه؟ ما خدش عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم يا شيخ. مين اللي كان بيساعدك في حفظ القرآن الكريم يا عبيدة؟ الشيخ محمد خميس حربي. ايه؟ الشيخ محمد خميس حربي. مين اللي كان برضو يعني في البيت، مين كان بيساعدك في البيت وكده في حفظ القرآن الكريم؟ مهند اخوك صح كده؟ يعني اهلا وسهلا. حضرتك اخوك صح كده؟ الشيخ مهند اخويا الصغير عبيده يعني ابن عمتي. طب انا كنت عايز اعرف منك يعني عبيدة حافظ القرآن من كام سنة، ازاي بدأته؟ ما شاء الله يعني النهارده هو واقف قدام لجنة التحكيم، الناس كلها كانت بتسقف له، لجنة التحكيم اعجبت بيه جدا، فكنت عايز اعرف يعني وصل ازاي للمرحلة دي؟ هو بدأ قراءة وبدأ حفظ القرآن يعني هو عنده 2.5 سنين، والتحق بمكتب تحفيظ عباد الرحمن تحت إشراف فضيلة الشيخ محمد خميس حربي من حوالي 2 سنين، والحمد لله بفضل الله خلص ربع ياسين مجود وبيدرس في متن تحفة الأطفال ومتن الجزرية. وطبعا يعني فضيلة الشيخ محمد ربنا يبارك في عمره معانا في الأصوات والمقامات، يعني ربنا يخليه لنا يعني. وإن شاء الله انتظروا أحسن وأحسن، وفي يعني عندنا في الدار ما شاء الله مواهب كتيرة أحسن مني ومن عبيدة ومن ناس كتير يعني. وإن شاء الله دولة التلاوة يعني هي فعلا دولة التلاوة، دولة الأصوات ودولة المواهب بإذن الله. احنا إن شاء الله برضو يعني متوقعين لعبيدة بجد مستقبل كبير جدا إن شاء الله بإذن الله. انتظروا عبيدة في النهائيات بإذن الله. إن شاء الله. شكرا جدا يا شيخ مهند. شكرا جدا يا عبيدة. شكرا.